طيب سلامة. هذا عدوان قال 25 دقيقة. ناصر انت جيت الساعة كم؟ شوف الوقت يا مرسل. شوف محمد مصلح. حرك يا سيد حرك. لا يا سيد. بيسام حرك. ابغاه يداقش ذا. ابغاه يداقش ذا ما اللي على المحراب ما حد جاء. كذلك الان ما تفتحون. لا هذا الحين المفروض يحولون والله المفروض يحولون. شيخ يا سيد يلا يا سيد حرك يا سيد. حرك يا سيد حرك يا سيد.